السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هقول أفضل 10 مباريات Elimination Chamber في التاريخ. وطبعا مباريات Elimination Chamber مش عروض Elimination Chamber، لأن المباريات Elimination Chamber أو مباريات غرفة الإقصاء ممكن تكون في أي عرض عادي جدا. مش بتكلم على عرض Elimination Chamber ككل. هنخش في فيديو نجيبهم من رقم 10 لرقم 1. بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. طبعا Elimination Chamber معروف كان زمان ب No Way Out. كان عرض No Way Out هو عرض الشهري في شهر فبراير. ففي 2010 جه عرض Elimination Chamber واتسمى كده وخد مكان No Way Out في شهر فبراير في من السنة، وبقى هو العرض بتاع شهر فبراير. فبالتالي الاسم Elimination Chamber نفسه ما كانش عرض شهري زمان، كان اسمه No Way Out. فخلينا نبدأ بأول مباراة معانا، وهي في المركز العاشر مباراة Elimination Chamber لعرض رو، وهي في عرض No Way Out 2008. وكانوا مشاركين في مباراة الإليمينيشن شامبر دي هم تريبل اتش، اوميجا، شون مايكلز، جي بي ال، كريس جيريكو، وجيف هاردي. وكانت شروط المباراة او الاستيبيوليشن كانت اللي هيفوز هياخد مباراة على لقب ال WWE في راسلمانيا 24، واللي فاز بالمباراة دي كان تريبل اتش. مباراة الإليمينيشن شامبر لعرض الرو في العرض ده كانت افضل بكتير من المقابل ليها، وهي بتاع عرض سماك داون. وخصوصا ان كان كمان في مباراة عرض سماك داون، في مباراة اليمينيشن شامبر بتاع عرض سماك داون، كان موجود فيها ذا اندرتيكر وباتيستا وبيج دادي في وذا جريت كالي. فكان في برضو بعض المنافسين هناك اقوياء، لكن مباراة اليمينيشن شامبر بتاع الرو كانت افضل، ورغم ان هي قصيرة ويعتبر من اقصر مباريات الشامبر، لكن كانت ممتعة جدا. وخصوصا ان اول اتنين دخلوا يلعبوا في المباراة كان كريس جيريكو وشون مايكلز. فدي كانت اصلا واحدة من اكبر العداوات في 2008، وكل المنافسين في المباراة دي ادوا اداء رائع، وبالاخص اوماجا وجيف هاردي رغم ان هو ما فازش. نروح بعد كده للمركز التاسع، وهي مباراة إليمينيشن شامبر في عرض إليمينيشن شامبر 2014. كانت المباراة دي على لقب ال WWE World Heavyweight Championship. دخل المشاركين في المباراة كان طبعا البطل راندي أورتن، وجون سينا، دانيال براين، سيزارو، شيماس، كريستيان. والفائز في المباراة دي كان البطل راندي أورتن. كانت المباراة دي يعتبر خيبة أمل، نتيجتها كانت خيبة أمل بالنسبة للكثير من الناس، لأن كان في بداية 2014 دانيال براين قال إن هيحقق البطولة وهيحقق الفوز. لكن شفنا في الآخر إن راندي أورتن هو اللي فاز في المباراة. فلكن بغض النظر عن نتيجة المباراة نفسها كانت رائعة جدا. بدأ المباراة شيماس وسيزارو، وهم أصلا معروف بأدائهم الاتنين مع بعض، بيحصل توافق جدا بينهم وبين بعض في الحلبة. بعد كده دخل دانيال براين، فزود من حلاوة المباراة ومتعة المشاهدة. وشفنا برضو كريستيان دخل وقدم أداء رائع. وشفنا برضو من ضمن اللحظات المثيرة في المباراة هي دخول ذا وايت فاميلي علشان يمنعوا جون سينا من الفوز في المباراة، وبرضو تدخل من كين على دانيال براين في نهاية المباراة علشان يمنعه من الفوز. فمباراة من ضمن مباريات الشامبر اللي مش هتتنسي. نروح بعد كده للمركز الثامن، وهو عرض نو واي اوت 2009، مباراة الشامبر لسماك داون. كانت المباراة على لقب ال WWE World Heavyweight Championship، بطولة العالم للوزن الثقيل. كان المشاركين في المباراة دي إيدج وهو البطل، جيف هاردي، فلاديمير كوزلوف، بيج شو، تريبل اتش، واندرتيكر. واللي فاز في المباراة دي كان تريبل اتش. على الرغم من ان صعب ان انت تقول على اي مباراة شارك فيها فلاديمير كوزلوف مباراة ممتعة، الا ان المباراة دي حبها الناس كتير من الناس. وخصوصا ان بدأ المباراة جيف هاردي وإيدج وعملوا اداء رائع مع بعض، لان الاتنين بيقدروا يقدموا مباراة مسلية ومشوقة للعين. لكن الموضوع
خد يعني شكل اكبر من التشويق لما ايدج اللي هو البطل تم اقصائه في اول 5 دقايق من المباراة. فبالتالي الامور بقت بشكل اكتر في حماس، لان الناس كلها كانت عايزة تشوف مين اللي هيفوز بالبطولة بعد ما البطل تم اقصائه. المباراة هديت شوية في النص، لكن النهاية كانت اكتر من رائعة لما شفنا في النهاية القتال بين تريبل اتش وذا اندرتيكر، وشفنا في الاخر ان تريبل اتش هو اللي بينزع الانتصار من ذا اندرتيكر ويفوز بالورلد هيفويت تشامبيونشيب. فواحده من افضل المباريات للتشامبر. ونروح بعد كده للمركز السابع، ولسه في نفس العرض نو واي اوت 2009، لكن المره دي المباراه التشامبر بتاع عرض الرو. وكانت المباراه دي على لقب الدبليو دبليو اي تشامبيونشيب، بطولة ال WWE، واللي كان البطل ساعتها جون سينا. المشاركين في المباراة كانوا البطل طبعا جون سينا، كريس جيريكو، ري ميستيريو، كين، مايك نوكس، وكان المفروض هيشارك في المباراة معاهم كوفي كينغستون. لكن ايدج بعد ما خسر في المباراة في التشامبر بتاع سماك داون، راح في نفس الليلة واعتدى على كوفي كينغستون وهو داخل للحلبة علشان ياخد مكانه في المباراة ويدخل ايدج معاهم المباراة. وعمل نسق جهود المصارعين في المباراة دي علشان كلهم يركزوا على البطل جون سينا، وبالفعل أقصوه. وبالتالي كان خلاص الناس عرفت ان هيكون في بطل جديد للدبليو دبليو اي. واستمرت المباراة في المتعة علشان نشوف في النهاية ان ايدج هو اللي بيفوز بالمباراة وبيحصل على لقب الدبليو دبليو اي بعد ما خسر الورلد هيفويت تشامبيونشيب في نفس الليلة. فعلشان كده سموا ايدج الالتيميت اوبورتيونست، يعني الانتهازي المطلق، يعني ما فيش، يعني الراجل بينتهز كل الفرص اللي بتجيله. فمن ساعتها اتسمى باللقب ده. فكانت مباراة ممتعة، والعرض كله نو واي اوت 2009 كان عرض ممتاز بصراحة، لأن المباراتين الشامبر كملوا بعض. ونروح للمركز السادس، وهي مباراة الإليمينيشن شامبر في عرض إليمينيشن شامبر 2021، وهو تشامبر سماك داون. كانت الشروط بتاع المباراة وهي ان الفائز بالمباراة هيلعب على لقب اليونيفرسال تشامبيونشيب، على اللقب على طول بعد المباراة على طول، فمش هيستنى حتى ليلة تانية. مباراة الشامبر تخلص يلعب على طول على اللقب. والمشاركين في المباراة كانوا دانيال براين، سيزارو، سامي زين، كين كوربن، كيفن أوينز، وجاي أوسو. واللي فاز في المباراة كان دانيال براين. واحدة طبعا من أفضل القصص خلال مسيرة رومان رينز، وهي إن هو تلاعب في المباراة بدل ما هو يدافع عن اللقب بتاعه داخل الشامبر، لكن خلى إن الفائز بتاع الشامبر يلاعب رومان رينز على طول على اللقب بعد مباراة الإليمينيشن شامبر على طول، عشان يبقى أيا كان مين اللي هيكسب يبقى البطل هيلاعب واحد مرهق. فتلاعب في الشروط بتاع المباراة دي علشان هم في الآخر يلعبوا بالطريقة دي. طبعا كانت الأحداث في المباراة نفسها كانت جميلة جدا. بدأ دانيال براين وسيزارو المباراة، وكان موجود جاي أوسو معاهم طبعا في المباراة علشان هو بيقوم بدور المفسد في المباراة، لأنه طبعا كان من ضمن البلاد لاين، فعايز يفسد اللي هيحصل في المباراة علشان محدش يروح يلاعب رومان رينز على اللقب بتاعه. وكان طبعا بينوي ان هو يفوز بالمباراة ويروح يثبت نفسه او يسلم نفسه ويخلي رومان يثبته بسهولة علشان يفوز عليه رومان رينز. لكن القصة انتهت بشكل جميل بفوز دانيال براين، وخلى رومان رينز يوصل لأقصى حدوده، وعمل عداوة بينه وبين رومان رينز، وأدت لي مباراة وعداوة ممتعة لراسل مانيا بعدها بشهر. ونخش بعد كده على المركز الخامس والتوب 5. رقم 5 معانا وهي مباراة الإليمينيشن شامبر في عرض إليمينيشن شامبر 2011، مباراة الشامبر بتاع سماك داون. كانت المباراة على شروط اللي هيفوز بالمباراة هيفوز بلقب الورلد هيفويت تشامبيونشيب. وكانوا المشاركين في المباراة ايدج وهو كان البطل ساعتها، ري ميستيريو، ويد باريت، كين، درو ماكنتاير، وبيج شو. واللي فاز في المباراة ايدج البطل.
رغم ان المشاركين في المباراة مش احسن حاجة او افضل حاجة، لكن قدموا مباراة ممتعة جدا. وبالاخص درو ماكنتاير عمل اداء ممتاز، وكان ساعتها درو ماكنتاير مش نفس درو ماكنتاير المعروف حاليا بالمكانة الكبيرة بتاعته وشهرته. كان لسه في البداية، ويقدم اداء خلى الناس فعلا تبص وتقول ان عنده امكانيات كبيرة. كان كين وبيك شو بطيئين في المباراة، لكن برضو ما فقدوش قوتهم خلال المباراة. وكان ويد بارد ساعتها لسه شخص قادم جديد للشركة، فكان عايز يثبت نفسه. لكن طبعا اللي شال المباراة كلها على ظهرهم هم ايدج البطل وري ميستيريو، وعملوا مباراة ممتازة جدا. هم دخلوا أول اتنين في الحلبة، وبدأوا إن هم يكسوا أي حد يخش لهم لحد ما بقوا هم الاتنين في الآخر. وبدأوا يلعبوا مباراة خاصة ما بينهم. في النهاية استمرت ل10 دقايق، بس قدموا أداء ممتاز علشان في الآخر إيدج يفوز ويحتفظ باللقب بتاعه. ونروح بعد كده للمركز الرابع في عرض نيو ييرز ريفولوشن 2005 أو ثورة العام الجديد. مباراة الإليمينيشن شامبر في العرض ده كانت مباراة ممتازة جدا. كانت شروط المباراة الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب، الفائز هيفوز ببطولة العالم للوزن الثقيل. وكان الحكم في المباراة دي شون مايكلز كحكم خاص للمباراة. كانوا المشاركين في المباراة دي كريس جيريكو، كريس بنوا، تريبل اتش، ايدج، راندي اورتن، واللي فاز في المباراة تريبل اتش. في نهاية عهد تريبل اتش المرعب حقق انتصار آخر في الإليمينيشن شامبر، وفاز بلقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. وتم تجريد اللقب من تريبل اتش بعد بعض الخدع في مباراة في ديسمبر. وكانت المباراة دي مصممة لتتويج بطل جديد تماما. كان في حاجات كتير متحركة في المباراة دي وأجزاء سريعة في المباراة. لما بدأ طبعا كريس جيريكو وكريس بنوا المباراة، وكان بينهم دايما كيمياء رائعة. كان موجود شون مايكلز في المباراة دي كحكم علشان يتأكد ان تريبل اتش ما يغشش في المباراة دي، لكن الامر انتهى ان هو افسد طريق ايدج وادى الى اقصائه من المباراة. وخرج تريبل اتش منتصر في المباراة بعد ما اتورط ريك فلير وباتيستا ان هم يتغلبوا على راندي اورتن في المباراة. فكانت واحدة من مباريات الإليمينيشن شامبر الجميلة في التاريخ. ونروح بعد كده للتوب 3. ورقم 3 معانا في القائمة وهو مباراة إليمينيشن شامبر في عرض سيرفايفر سيريز 2002. كانت المباراة شروطها اللي هيفوز ببطولة الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. كان المشاركين في المباراة البطل ساعتها تريبل اتش، وفان دام روب فان دام، وكريس جيريكو، وبوكر تي، وكين، وشون مايكلز. والفائز في هذه المباراة كان شون مايكلز. كانت المباراة دي هي أول مباراة إليمينيشن شامبر في التاريخ، فكان كل التركيز ان المباراة دي تطلع بشكل كويس علشان الجمهور يحبها، وبالتالي يقدروا يعملوها بعد كده. فكانت هي مجرد ساعتها اختراع. طبعا بغض النظر عن سذاجة الموضوع دلوقتي، لكن ساعتها كان ده اختراع جديد لسه، وكانوا عايزين يخترعوا حاجة جديدة، مباراة جديدة من مباريات القفص. وبالفعل ده اللي نجحوا فيه، وحب الجماهير جدا المباراة دي من بدايتها لنهايتها. وحصل بوكر تي على الأضواء في المباراة دي، وأظهر روب فان دام إمكانية الوصول لنقط عالية في المباراة لما طبعا عمل سبلاش على تريبل اتش. وحصل ان الكلام ده حصل بالخطأ، ان تريبل اتش اتصاب في حلقه، فعمل عملية بعد كده تريبل اتش في زوره. وفي النهاية انتهت المباراة بشكل عاطفي جدا بعد فوز شون مايكلز بأول لقب عالمي ليه بعد عودته في 2002. ونروح بعد كده للمركز الثاني وعرض إليمينيشن شامبر 2019، مباراة التشامبر لسماك داون. كان الشروط بتاع المباراة اللي هيفوز بالمباراة هيفوز بلقب ال WWE. وكان المشاركين في المباراة البطل دانيال براين وكوفي كينغستون، سموا جو، اي جي ستايلز، جيف هاردي، وراندي اورتن. والفائز في المباراة كان دانيال براين. والمباراة دي يعني هي إحدى اللحظات السحرية في تاريخ WWE الحديث. لما شفنا طبعا المفروض ان كان مصطفى علي هيشارك في المباراة دي، لكن اتصاب قبل المباراة بارتجاج في المخ، واستبدله
كوفي كينغستون ودخل بداله في المباراة، ومحدش فكر في الموضوع ده كتير أصلا. لكن شفنا إن كوفي كينغستون شارك في عرض سماك داون اللي قبل العرض في مباراة كانت لجميع المشاركين في عرض سماك داون ان هم اللي هيفوز بالمباراة دي هينضم لمباراة الإليمينيشن تشامبر. ولعب كوفي كينغستون مباراة لمدة نص ساعة، قعد يحارب وفاز على دانيال براين وجيف هاردي من ضمن الناس اللي لعبهم، علشان في الآخر يكسب بطاقة التأهل للعب في الإليمينيشن تشامبر. وكوفي كينغستون عمل أداء رائع جدا في المباراة بتاع التشامبر علشان يخلي الجماهير كلها متحمسة لرؤية كوفي كينغستون في شكل أكبر ومكانة أعلى من اللي هو فيها. وده اللي حصل بالفعل في راس المنيا في نفس السنة لما فاز كوفي كينغستون ببطولة العالم. المباراة دي كان فيها مصارعين عظماء وقدموا أداء رائع، لكن القصة كلها متحورة حوالين كوفي كينغستون ودانيال براين، وعملوا برضو أداء رائع بينهم. وده اللي أدى زي ما قلت إن كوفي في نفس السنة فاز بلقب عالم، لكن في مباراة التشامبر فاز بيها دانيال براين. ونروح بعد كده للمركز الأول وأفضل مباراة إليمينيشن تشامبر في التاريخ، وهي في إليمينيشن تشامبر 2017. كانت المباراة على لقب ال WWE، والمشاركين في المباراة كانوا البطل جون سينا ودين أمبروز، اي جي ستايلز، بارين كوربن، ذا ميز، وبراي وايت. والفائز في المباراة براي وايت. وطبعا فاكرين طبعا لحظته الشهيرة لما فاز بلقب ال WWE من جون سينا في مباراة الشامبر، وكان أول بطل كان أول لقب عالم ياخده براي وايت. مفيش أي تعقيدات في المباراة دي، هي عبارة عن مجرد 34 دقيقة من المصارعة النظيفة والرائعة. بدأ جون سينا وإيجي ستايلز المباراة بعد طبعا ما كانوا مقدمين قبلها بأسبوعين واحدة من أفضل مباريات السنة، واللي ترشحت لي من ضمن المنافسين لأفضل مباريات السنة في سنة 2017. بعد كده بدأ المصارعين يدخلوا واحد ورا التاني، وكل واحد كان بيدخل كان بيغير الوضع أو طريقة سير المباراة على حسب طريقته هو. كل واحد لعب دور مختلف في المباراة، واللي خلاها ان هو بتحمس اكتر كل ما تمشي في المباراة. وشفنا ان جون سينا البطل تم اقصائه في المركز الثاني من المباراة، وبالتالي ادى ان حماس الجماهير اكتر، لان اكيد هيكون في بطل جديد للدبليو دبليو اي، وكانت الناس كلها عايزة حد من الاثنين يفوز في المباراة دي، اما ايجي ستايلز او براي وايت. لكن في النهاية فاز براي وايت بأول لقب عالم ليه. ومش بس كده، بل هو أنهى مسيرة آخر بطولة فاز بيها جون سينا، آخر بطولة عالم فاز بيها جون سينا، فهو اللي أنهى العهد بتاع جون سينا. وكان ده طبعا براي وايت. كان كل الناس طبعا مبسوطة بنتيجة المباراة، وإن براي وايت أخيرا فاز ببطولة عالم. طبعا براي وايت يعني كان ساعتها وما زال النجم المفضل بالنسبة لي والمصارع المفضل، لكن طبعا فقدناه في العام السابق. وبس دي كان ترتيب قائمة أفضل 10 مباريات إليمينيشن تشامبر في التاريخ. وطبعا الفيديو ده موجود، حبيت إن أنا أعمله علشان احنا بنقرب طبعا من إليمينيشن تشامبر، فقلت إني بالمرة بما إننا في طريقنا لإليمينيشن تشامبر نشوف نظرة سريعة على التاريخ والمباريات تشامبر في قبل كده كانت عاملة ازاي. فبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.